هايا هايا هاو تيتا. ماني مليح يا اخي. بارا سولي. يرحم يمك، عطيت لك سوليس الخطرة اللي فات ما رجعتيهوليش، مانيش راح نزيد نمدلك وانا مانيش مليح. غير خير خويا، راني هنا صاحبي. انت ما نقدرش نقول لك شاف puisque انت نعرفك. صح عليك، شرح حكيت لي وما حكيتش انا، سرك في بير صاحبي، قول لي شوف. ايه؟ قول لي وكمل. كمل. يا اخو نقول لك عفسه بيناتنا. سرك في بير صاحبي، البير غامق. خاطيك شغل. يا اخو اذا لقيت سوداني نهبط. ماذا بك؟ ماذا بك؟ oui اوه العم. واش هي الصرف؟ كاش صرف؟ اليوم نعيد عن بالك. اش معطينا سولي؟ سولي protège، زيد لك jambes تلعب بيها. انا سولي نلعب وانت ليش انا ما صبتش باش نلعب يا شيخ. سولي تاعك وفي الدار بصح مخبي وما على باليش وين راه. هو مخبي وما يمدهولكش. لا سلك، شوف عطيني سولي نعطيك قرعه. انا سولي دوك نعطيك قرعه. بيزني شي قرعه واحد تحبو بزاف انت. شكون؟ تيتا. واش بيه غير خير؟ او شي بات في الدار. علاش شكون؟ يسمعوا فينا. حسن. يا ريح. والله العظيم نزيد لك. وين رايح؟ نزيد لك سوليش اولي بادوك على بالك. تعرف حكي حكاية باك تحكي لك شي واحد ولا بيناتنا. ها لا تلقى يا ولاد اقسم بالله. ها شوف جبنا سولي. راني جاي. الشباب هذا راني جاي شيخ. بيع وشري. ماشي مشكل. شوي وكول. انت كنت تشوف ليك الحق يا توسوس بانا بني توسوس يا دوك انا نجز عليك ما تحكيش هكا. ريح دوك نطلع لك dossier سولي. ريح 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 récupérer شي كي الناس. ريح بات في الدار كي سيادك SDF. صح انا فهمت، انا فهمت، صحيت صحيت صحيت، انا فهمت ياسين. ديس فليكسي باش كراش ماشي ليا. سمعت بيا الناس باللي ليا. ياسين فهمني كيفاش هذه سرك في بير يرحم يماك. فهمني كيف سرك في بير. شنو البير تعمل؟ قاعد بيا نجي نقول لك عفسه تقولها الغاشي. ما فويت خو. فويت. انا اللي بالو. انا اللي بالو. علاش تحكي لي انت ثاني؟ سولي.